السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيت برك نوري لكم باللي واحد ما لاقيها سهلة، ماشي لو يبان لكم ال vent sable هكذا ولا لا. فهمتوا خاوتي؟ ما راناش راقدين، لازم تحشموا شوية كي تهضروا على الناس اللي عايشين في الجزائر. والله لازم تحشموا شوية، تحشموا على عرضكم، نتوما راكم عايشين في. المهم c'était juste pour passer un message, pour faire passer un message بشير تاع Algeria Gov كيما بلوكاني على جال parce que هضرت مع السيد هذاك le douanier هذاك مع الاول اتاكيتو parce que معروفين les douaniers تاع ياكلوا الزقوم. Bon بعدا il s'est expliqué, bon امنتو قلت له voilà يلا دوكا الهضرة قليله، دوكا on passe للحلول. فاهم؟ زعف قلت له ما تخليش الناس يبزنزوا بالفيديو ديالك. Parce que هاي صح جوزت فيديو تاعو ومن بعد c'est bien pour une raison باش تعاونوه هنا. يلا proposer، يلا دير عفسه، دير عفسه، تحرك تحرك. Y a des gens qui travaillent sur terrain. قلت لي من البارح انا نقول لك يا عمو يا le douanier اقسم بالله ما يديروا لك حاجة، نحلف من دوك، نحلف هكذا نبصم بالعشرة، اقسم بالله غير هذوما بزنازيه. هاي ما عندهم حتى ما ريقلاو حتى واحد، جوزوا شحال من واحد قبلك واحد ما تريقلا، اللي ريقلاوهم باينين شكون ريقلاهم، الحمد لله التاريخ يشهد هكذا. وكي بلوكيتني va pleurer ton sort chez tes maîtres. يا اخي جايح يا اخي، يا اخي جايح يا اخي. Mes maîtres شكون هما mes maîtres؟ ها هو ال maître ديالي، ها هو ال maître ديالي، الرمل وال vent sable، فهمت؟ هاو هذا هو ال maître ديالي، هاوليك الحجر والتراب والعقرب واللفعه، الا تقدر لهم. انت منين راك؟ في الالمان، فهمت؟ روح يا ودي تعلم صنعه، روح روح دير la plomberie، حقا قال لي الاخر 3 سنين la plomberie تما، je sais pas دير peintre ولا تعلم حاجة، دير انفع روحك وانفع الناس، فهمت؟ بركة من la blague وال blabla ماشي مليح، حشموا على رواحكم، فهمت؟ كنت تشوفوا اليوم هاو الدنيا شو السما معمر تراب، يعني نهضر معاكم فمي تعمر بالتراب، تسمى باش راني حامل باش نهضر معاكم برك. OK احشم على عرضك، احشم. Je vais pas pleurer mon sort parce que بلوكيتني يا انسان، انت كنت نقدرك parce que كبير على عمرك برك، parce que mais à part ça يعني كون جيت زعما صغير ما فيك حتى حاجة يقدروها الناس، تكذب تخرط تبزنس مشعوذ نتايا charlatan كيما صحابك، حاجة اللي ما يستاهلهاش هكذا. وهذا مكان ونحيي كاع صحابي وحبابي بلا ما نسمي، راهم يعرفوا رواحهم، اللي حبنا نحبوه ونديروه فوق الراس عمامه، واللي كرهنا نكرهوه وكذا وكذا اليوم القيامة، ياك. هذا ما كان. السلام عليكم خوتي، نخليكم مع الشميسه. شوفوا الشميسه يا كنت كحلوا عليها اصحاب كندا، هاي الشميسه كحل كحل يا زيطو تكحل. السلام عليكم.